المشركون أبوا أن يسجدوا لله تبارك وتعالى، وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا، وزادهم نفورا. ثم خرج الشيعة مقتدين بهؤلاء المشركين زاعمين أننا لا بد أن نسجد لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقالوا أن هذه الشمس والنجوم والجبال هذه تسجد للأئمة. القرآن يخبر أنها تسجد لله، هم يقولون أن النجوم والكواكب وهذه المخلوقات تسجد لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى أنهم قالوا أن الشمس والقمر أقل من نعل الإمام، والكواكب والنجوم تسجد للإمام. السماوات شنو قيمتهن أمام الإمام؟ أخوتي الكرام، الشمس والقمر شسع على الإمام ما تكون، النجوم والكواكب تسجد للإمام. أخوتي الكرام، هي باقية بوجود الإمام. الله يخبرنا أن الشمس والقمر والنجوم والجبال تسجد لله تبارك وتعالى، وهؤلاء يقولون تسجد للإمام عياذا بالله. نصدق القرآن أم نصدق